احلى تشيكن زنجر ده ولا ايه؟ سندوتشات الزنجر هنعملها في البيت بكل سهولة. طبعا انتوا عارفين سندوتشات الزنجر بكام بره، لا اختلاف على الموضوع ده. هنعملها النهاردة في البيت بطريقة صح جدا وبسيطة. كل اللي عايزة منكم اذكروا الله وصلوا على سيدنا محمد كده عليه افضل الصلاة والسلام. ويلا بينا نشوف الطريقة ونعمل السندوتشات الحلوة دي كلها في البيت، مش هتكلفيهم 150 جنيه حتى. يلا بينا، صلي على محمد. عندي هنا نص كيلو من صدور البانيه، ويكون الصدر كده قطعيته عريضة ومفتوحة، يعني ما تكونش اللي هي تخينة قوي، لا شرايح رقيقة جدا. تمام، غسلتها بليمون ومية. تعالوا هنا بقى نتبلها. حطيت ملح وحطيت فلفل اسمر، معلقة بابريكا، توم بودرة على بصل بودرة، شوية من اللبن. وعندي هنا بقى عصير مية بصلاية. عندي بصلاية انا بشرتها كده صغيرة، وهاخد المية بتاعتها كده بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. في كده في اي مصفى صغنونة نعصر كده مية البصلاية دي. عاوزينها تدي نكهة حلوة مش اكتر. انا بحب استخدم مية البصل في معظم وصفات اللحمة والفراخ. كده اتبلت بابريكا، توم باودر على بصل باودر، فلفل اسود، ملح، وعصير مية الطماطم، وشوية من اللبن زي انتوا ما شفتوا كده. تابعي الوصفة وركزي معايا عشان خاطر هي دي طريقة محلات بره اللي بتدفع فيها الشيء الفلاني. تمام، ده كان الملح ده. هتبل الصدور دي كويس قوي، وبعدين بقى هركنها في التلاجة شوية، يعني اقل حاجة ساعتين. تعالوا هنا بقى عشان خاطر نعمل الطبقة بتاعة القلي، ودي اهم حاجة. عندي هنا زي ما انتوا شايفين دقيق بحط عليه نشا، كوبايتين 3 كوبايات كبار كده من الدقيق، عليهم كوباية من النشا. تمام، بمعيار كوباية نشا يعني. تعالوا بقى هنا نحط بقى اللي عليها البهارات. هنحط بابريكا، هنحط توم باودر وبصل باودر، ملح وفلفل، وكاري وكركم. الكاري هنحط نص معلقة، الكركم هنحط معلقة كبيرة زي ما انتوا شايفين كده، عشان خاطر تدينا كده لون الزنجر بتاع بره. حابة تحطي رشة من السبع بهارات تمام، مش حابة خلاص. بعد كده هنقلب بقى كل الخليط بتاعنا ده، وهبدأ ان اقسمه نصين. هحط نص في البولة، والنص التاني هخليه خليط التغطية. هنا الخليط اللي هنعمل بيه الزنجر بتاعنا، هنقسم الخليط كده بالنص زي ما انتوا شايفين. هجيب عندي بقى مية، هنبدأ ان احنا نزود مية في الخليط ده كده بعد ما تقلب كويس. وعايزين نخلي الخليط بتاعه زي البانكيك. في ناس مش هتعرف البانكيك، نخلي الخليط بتاعه متماسك، يعني ننزل فيه المعلقة تمسك عليه بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي زي خليط الكيك كده. خلاص الخليط عندي جاهز. جبت عندي الفراخ زي ما انتوا شايفين، وهاجي عندي بمساكة، وضروري ان انت تمسكي الفراخ بحاجة، ما ينفعش بايدك خالص زي البانيه العادي. شايفين بقى اللون بتاع الفراخ لما قعدت في التتبيلة؟ ما شاء الله. بصوا انا هنا كنت حاسة ان الحتة دي كبيرة شوية، ففصلتها كده عن بعضيها. هروح جايبة المسكة بتاعت القلي كده زي ما انتوا شايفين، وهبدأ اني انزل بالفراخ في الخليط بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. وهروح جايبة بقى على الخليط ده اللي هو الدقيق بالنشا، الطبقة اللي هي الرطبة. هنفضل نحط من السائل للجاف، من السائل للجاف، يعني هي مرة واحدة. تمام، ركزوا بقى معايا في النطرة دي. النطرة اللي انا بنطرها دي هي دي اللي هتطلع معايا شكل الزنجر بتاع بره. هنا انا بغلف الطبقة، شايفين بهزها ازاي؟ كل ما هزها كده كل ما هتديني طبقات بره. زيت سخن درجة حرارة متوسطة، في زيت مش غزير. تمام، يعني يا دوبك يكون مغطي حتة الفراخ وخلاص. بصوا بقى من الطبقة السايلة
للطبقة الجافة. تمام. وهبدأ انطر النطرة دي، شايفين النطرة هي دي اللي بتعمل لي شكل الزنجر بتاع بره. هبدأ ان انا احمر فيه كده لحد ما ياخد لون على درجة حرارة متوسطة. شايفين بقى اللهم بارك الحتة شكلها عامل ازاي. تشيكن زنجر، زنجر يعني مش اي كلام. وهي دي حبايب قلب النتيجة النهائية. نطلعها كده على حاجة تصفي الزيت بتاعها. ونصيحة مني، بلاش الوصفة دي للناس اللي بتعمل دايت، الناس اللي عندها كوليسترول ودهون ثلاثية، وكمان الناس اللي عندها تعب او مشاكل لا قدر الله في القلب. لان الوصفة ديت فيها بقى دقيق وفيها توابل وفيها زيت. فانا يعني بقول لكم نصيحة لوجه الله. جبت هنا كاتشب على مايونيز، وعندي هنا خيار مخلل متقطع طرنشات، والتشيكن زنجر بتاعتنا اهي بعد ما عملناها. هحط الخيار المخلل بعد ما حطيت طبقة من المايونيز والكاتشب. وادي السندوتشات التشيكن زنجر، ولا اي خطوة تاني هتعمليها انجح من كده. اشوفكم على خير. ما تنسوش تجربوا الوصفة، صلوا على محمد، واشتركوا في القناة على اليوتيوب. ما تنسوش